هل تعلم أن أكبر مخلوق بحري هو الحوت الأزرق؟ يصل طوله إلى أكثر من 30 مترا ويزن ما يقارب 180 طنا. ومع هذا الحجم الهائل فهو يتغذى على كائنات صغيرة جدا تسمى الكريل. لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك لتصلك جميع حلقاتنا. تابعونا يوميا 7:15 مساء في سلسلة عالم الحيوانات. وفي حلقة الغد سنكشف مخلوقا آخر أكثر إدهاشا، فلا تفوتوه.